السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ اخباركم؟ عساكم طيبين يا ربي. رجعت لكم فيديو جديد وان شاء الله يعجبكم، لا تنصدمون على هذا المنظر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم يا ربي يرحم امي ويرحم اموات المسلمين يا ربي، وربي يغفر لها ويسامحها. وكل عام وانتم بخير بشهر رمضان المبارك، وينعاد علينا وعليكم بالخير والبركة والصحة والعافية، وإن شاء الله ما تشوفون شر، لا القريب ولا الغريب ولا البعيد، اللهم آمين رب العالمين. ورجعت لكم فيديو جديد وإن شاء الله يعجبكم. هاي هنايا سويت الغدا، شفتوا الغدا؟ سويت شوي، قلت شي بسيط وتمن عليه شعرية، قلت خلي أسوي الغدا على السريع حتى أنظف المطبخ. وتدرون الماعين الريوق وماعين كانت العشاء هم غاسلتهن. أول مرة أخلي ماعين العشاء للثاني يوم، لميتهم سوا وقلت خلي أغسلهم. قولوا لي سويتوا ما سويتوا شهر رمضان المبارك، وش فرستوا، وش خليتوا، سويتوا هيجي هالأشياء. وأشكر متابعيني الجدد اللي طبوا ونوروني ونوروا قناتي المتواضعة، وأتمنى إن شاء الله تعجبهم، وأتمنى تعليقاتكم الحلوة تزيد، ويعني من هالحكي. الحمد لله. ما أقدر، ما أعرف والله شو أقول، نسيت الحكي كله، أنا كنت محضرة حكي نسيته كله والله. وخلي نبلش بالفيديو. وهاي هنا غسلت المواعين، كملتهم، لميتهم، خليت الأكل مال الأكل مثلا تمن والهاي خليته للعصافير، أخليه للعصافير بالسطح، أخلي لهم مي والعصافير والتمن. وقلت خليني أنظف وياكم المطبخ. تعرفون المطبخ هو أهم شي، لأن نسوي بيه الأكل الرمضان، وتعرفون بعد، والحلويات. وهاي هنا غسلت المواعين ونظفت الكاونتر ونظفت الطباخ ونظفت السيراميك، كلها قلت خلي أنظفه وياكم، والحمد لله. هذا هنا البخاخ ما أحكي لكم عليه، للسيراميك وللطباخ للستيل، إذا عندكم قوري ستيل أو مثلا جداري ستيل يلمعها، ينطيها لمعة مو طبيعية، والطباخ يشيل الدهون اللي عليه هو والسيراميك، كلش زين، جربوه والله. هاي هنا قلت خليني أجلف الطباخ، لأن كنت ما جالفته، هو نظيف، بصراحة ما بيه هواي دهون، بس صار لي فترة ما غاسلته زين، منطيته غسلة زينة، بس أمسحه، فقلت خليني أغسله غسلة زينة. تقريبا كنت شاوية عليه وهيجي صاير. هاي اللي بالنص أشوي عليها فهيجي صايرة. فقلت أخلي له من هذا مزيل الدهون، وهو مزيل الدهون وملمع وكل شي، هذا حلو. قولوا لنا جهزتوا رمضان، ايش فرزتوا ما فرزتوا؟ بصراحة أني ما فرزت هذا الشهر، هاي السنة ما فرزت رمضان. سويت بس طريقة الطرشي وأشاركها هسه وياكم، انتظروا الفيديو مال الطرشي. غسلت الطباخ خلصته، وعندي هاي هنا أصفط عليها الغراض، مساحتها شفتها كلها شوية بيها مثل الدهون والأتربة والغراض، فخليت لها من هذا وغسلتها، وهسه دا أنشفها. حلوة هذا البرول والجريش هاي الأشياء، هاي القهوة كلنا أخليهن هنا يم إيديا. بس امسحهن لان شسمه نظيفات، بس امسحهن، اني غاسلتهم ما بيهن شي، امسحهن وارجعهن بمكانهن. الكاستر والهاي كله خليه. مسحتهن كلهن ورجعتهن بمكانهن وجيت على الكاونتر. بخيت من عنده لهذا بخيت من عنده على السيراميك وامسحه، اجلفه وبعدين امسحه، امسحه بالوصلة المبللة وبعدين بالوصلة اليابسة. باع شلون طلع يلمع. بصراحة السيراميك مال المطبخ من اجيت لهاي الشقة صار مرتين، وهاي المرة اجلفه هيجي جلفة. البردة هم غسلتها وغسلت القاع وهم رشيت للقاع من عنده، بصراحة كلها ما خليت.